باب دلك النخاعة بالنعل. عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه أنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأيته تنخع فدلكها بنعله. قال: دلك النخاعة بالنعل. المقصود بالنعل أي النعل اليسرى، لأن النخاعة تكون إلى الجهة اليسرى، مثل ما تقدم معنا في الحديث الأول: فإذا تنخع أحدكم فليتنخع عن يساره تحت قدمه. فهذا إذا صلى الإنسان في تراب وليس إلى جنبه أحد يتأذى منه، يتنخع عن يساره ويدلك النخاعة برجله اليسرى، برجله أو بنعله اليسرى. قال: عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأيته تنخع فدلكها بنعله، جاء في رواية اليسرى، بنعله اليسرى، وهو مثل الذي تقدم في حديث أبي هريرة. نعم.